بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. ما شاء الله. خالدين فيها. سبحان الله. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. حياك الله حياك الله. اللهم زد فزد. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. سبحان الله ما شاء الله. قبل